طبعا احلى شي انه اكو مطعم يمي يسوي اكل صحي. I love healthy food. أنا كلش سعيدة إنه خلصني هذا المطعم. أني أسوي وجبات بالبيت صحية، بس المطعم اللي يمي يوصل لي أكلي للبيت كله صحي، قطرة دهن ماكو. ما جوعانة هسه لأن أكلت فراولة، بس راح أكل شي خفيف. حتى الشوكولاتة الكيك عندهم healthy. I love this restaurant. هذا الكيك كله صحي بدون شكر. دقيقة. كلش طيبة. Bread الأسمر. أحلى راحة، ارتاحيت، خلصوني من الطبخ، كله صحي. هاي الوجبة مالتي ورا التمرين كلها بروتين، ما بيها أي دهون. شوفوا صار لي كم يوم بال diet شلون ضعفت. هاي ليش وجبتين؟ طبعا أنا شفت السعر كلش غالية، يعني هذول الوجبات أنا شفت إنه استغربت ليش ب50 دولار. طلع أنا لأن أنا مسافرة، طلعت أنا ومصية وجبتين والله ما أعرف. يلا عادي، هي تنحط بالثلاجة أصلا يومين وأرجع، ما عليها شي. مو هاي بالحافظة. هذا ال juice مالتي I think orange juice، بعدين أشربه. خلصنا الوجبة. تعرفون أنا صار لي كم يوم عشان ضعفان، بس شوفوا الضعف، شوفوا مرسوم جسمي. Bye.